بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وليت معاكم اليوم باش d'abord نقول لكم j'espère عقبتي une soirée تاع المولد magnifique بالهنا والصحة ان شاء الله. Mais malgré كاين غياب bien sûr نستوحاوه خويا ربي يرحمه ان شاء الله ويوسع عليه، ما احتفلناش كيما comme on a l'habitude. بصح واش هو on veut c'est pour ne pas perdre les repères avec nos enfants. لازم نعوضوهم، خلينا ما نديروش هذاك الهبال تاع les pétards ولا و les dégâts لي يصرو. بصح واش هو عشاء ولا غدا هكا يلم une famille autour، même هكا اختك خوك اي اسم، المهم نتلمو autour d'un repas، نديرو شوية طمينه شوية قرصه، سما قلنا pour ne pas perdre les repères نتاعنا تاع المسلمين، نوضوا ولادنا بلي le jour هذا important pour nous. على الرسول صلى الله عليه وسلم عليه ربي ان شاء الله يعوض علي يعوضوا علينا بالهنا والبركة. J'ai tenu à faire الطمينه هذه en mousse parce que عطيتكم البارح une recette واليوم عاودت نزيد لكم une autre façon de la faire. ما عليكم الا تبعوا la vidéo pour voir comment j'ai fait. Merci. Voilà وليت معاكم باش نديروا الطمينه البيضاء. حبيت نديرها une autre manière. المغرف تاع la chantilly حطيتها هنا مع زوج مغارف تاع الماء ورد، دوك نطلعها ونرجع معكم. Voilà بعد ما خلطنا هذوك les ingrédients تاع الطمينه، قلنا السميد محمص، زبدة، حلوة الترك، جلجلان، enfin كيما درنا الطمينه اللي درت نهار الاول. Seulement هذه ما راحش نحط la poudre هنا لداخل، طلعتها مع قلنا شوية ورد. درك تسمى ça dépend la quantité، انا درت مغرف مع شوية ورد. دوك نحطها فوق la chantilly ونخدمها avec une cuillère، ما نخدمهاش بيدي parce que فيها دوك la chantilly. Voilà نخدمها bien ونرجع معكم ان شاء الله، نحطها في la poche à douille ونرجع. Voilà هاي ديك la consistance تاعها تجينا comme une mousse. دركا نحطها في la poche à douille. Voilà دركا la déco نتوما ça reste à votre choix، تعمروا les trucs تاعكم. تحبوا ديروا une grande rosace، ديروا une grande rosace، تحبوا ديروا هكا tout le tour. Voilà c'est à votre choix. مازالت لي la troisième نكملها ونرجع. Voilà notre طمينه est prête. حنشعلها شميعات parce que c'est à l'occasion du مولد. واش هي انا عطيتكم deux manières de la faire، soit تحطو directement هذيك كي تعودوا رايحين ديروها طمينه normale، حطوا لها la chantilly à l'intérieur. وكي تعودوا رايحين ديروها موس لازم تطلعوا لها la chantilly كيما نطلعوا pour la mousse au chocolat ولا. Voilà واو. Voilà واش نقول لكم، مولدكم ان شاء الله بالهنا والراحة ان شاء الله، ينعاد علينا ان شاء الله مرة اخرى، يلقانا خير من cette année، يرفض علينا ربي هذا الوباء ان شاء الله. نتمنى لكم قعدة جميلة مع la famille، c'est l'occasion de se rassembler en famille هكا. C'est on peut pas dire il faut pas perdre des repères مع ولادنا، il faut pas les perdre. نتمنى لكم شهية طيبة، مع السلامة، الى الملتقى ان شاء الله.